الموسيقى حلال والأغاني حلال إلا إذا تدعو للرذيلة. الأغاني حلال، حلال. أرجوكم ما حد يسألني في الأغاني. 100 فيديو شرحت لماذا حلال. النبي صلى الله عليه وسلم لما ذهبت عائشة لحفل الزواج قالت يا رسول الله عندنا حفل بني الأنصار، قال خذي معك لهو، يعني الدف، اضرب الدف، خذي معك اللهو، الدف، فإن الأنصار يحبون اللهو. الدف، اللهو هنا الدف، هذا النبي صلى الله عليه وسلم. فأخذت عائشة الدف وذهبت وتضرب الدف في العرس. واحد يقول يا رسول يا شيخ وسيم اسمح لي بليز. بسمح لك تفضل يا دكتور وسيم، كان أيام الدف يعني فقط، فالموسيقى حرام إلا الدف. يا حبيبي لو كان عندهم جيتار لاستخدموا الجيتار، أدوات الموسيقى عندهم أنداك الدف فاستخدموا الدف، فلا تلف وتدور على الناس. الموسيقى حلال والأغاني حلال. سمعتم أحبتي في الله هذا الفيديو؟ تعالوا خلينا نرد. قال أحبتي في الله عن الغناء أنه حلال، وما حدا يسأله عن الغناء لأنه الغناء حلال كما قال، واستدل بحديث النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر عائشة رضي الله عنها لما زوج يعني أحد الأنصار أن تأخذ الدف. الآن بدنا نفهم شغلة واحدة، الدف يا أحبتي في الله، وبدنا نفهم شغلة واحدة أخرى، الطبل. كان في زمان النبي في دف، وكان في زمان النبي في طبل. ليش ما قال النبي صلى الله عليه وسلم لعائشة خذي الطبلة، وليش قال لها خذي الدف؟ الدف يا أحبتي في الله عبارة عن إيش؟ عبارة عن وجه واحد، ولا يخرج صوت كصوت الغناء، ولا له أيضا إيقاع كإيقاع الموسيقى. فقال لها النبي خذي الدف، أي حدد هنا قال الدف. ليش؟ لأنه لا يخرج صوت كصوت الموسيقى، تمام؟ لأنه وجه واحد. أما الطبل فهو أكثر من طبقة، ويخرج إيقاع وله صوت كصوت الغناء. هذا أول شيء أريد أن أقوله، هذا أولا. اثنين، تقول لو أنه يعني في آلة أخرى في زمان النبي صلى الله عليه وسلم لأمر النبي باستخدامها. طيب أعطيك دليل. الدليل أن عائشة رضي الله عنها رأت رجلا يضرب بآلة، تعرفوا الآلة، رأت رجلا يضرب بآلة موسيقية، كان عندهم كآلة موسيقية كيف المزمار، نفس المزمار. فشو قالت عائشة؟ قالت أف مزمار الشيطان، أف مزمار الشيطان. وصلت؟ وأيضا في حديث للنبي صلى الله عليه وسلم رأى رجل أيضا يضرب آلة موسيقية ويضحك على الخيل، فنهاه النبي صلى الله عليه وسلم. طب بدك كمان دليل؟ أعطيك كمان دليل. قال ليأتين على أمتي أقوام يستحلون الحرى والحريرة، يستحلون الحرى والحريرة والخمر والمعازف. ليش النبي قال هنا المعازف والمعازف؟ إذن هنا فيها تحريم. والمعازف اليوم في زماننا شو هي؟ عبارة يا أحبتي في الله عن أمور عظيمة، منها الفيديو كليب، منها وصف جسم المرأة، منها يا أحبتي في الله الرجل يتغزل بالمرأة، منها اللي بتطلع كاسية عارية، منها يا أحبتي في الله أمور عظيمة أنتم تعرفونها. فكيف نحلل الغناء؟ صح ولا لا؟ خذوا بقول الله وبقول الرسول صلى الله عليه وسلم.